حليب البقر الصافي. هون يا حبايب قلبي بتقدروا تقولوا انه هاي الفعالية قبل النوم. انا وابو ابراهيم، لانه ابو احمد هناك بسابع نوم بشخر تعبان، وبالفعل تعبان لانه بقضي الجمعة تعبان، واخر الجمعة برضه بضل تعبان. ان شاء الله هذا بدي ضل يشخور هيك، ما اقدرش انام مع هاي الشخاوير انا. تعال حركوا، تعال طنيبة عليك يا زلمة. هاي المخدة تبعتك اللي جبتها وماخذها بيضاء؟ لا يا زلمة، ماخذ كل العدة. انا جايب 6 كلاسين ومش جايب حرام. جايب كلاسين جد شايفين كل الكلاسين. ها؟ شو خلي كلاسين بالضبط. لك بيعرف ايام نطلع ماسورة منها للنفس بس. اصبحنا واصبح الملك لله، لا اله الا الله. ما تدمرت ثاني. شوفوا ابو ابراهيم، شوف. السلام عليكم. كيف اصبحتم يا اخوتي؟ والله الليلة بعد عناء طويل قدرنا ننام. أنا صليت الفجر بفضل الله حاضر ونمت. ليه؟ لأنه كان بالخيمة على الناحية اليمين شغلة صورنا لكم إياها بالليل. قلنا إنه الخيمة بترفع وبتنزل، وأنا وأبو مصطفى صرنا نحكي هندي. بس فأبو أحمد على الساعة 4:30 الصبح قدرنا ننام إحنا 2. والله يا جماعة كان ابو احمد الليلة مبدع، كان شخيره هازز المنطقة. وينك انت؟ وين هجيت؟ كان بشغلة طربي. اما والله انا بهني لابو احمد، يعني شركة GMC اقوى اصدار عندها السيلفرادو، ابو احمد اقوى منه. مش يا اخي مش شخرة، يعني شخرة بالطلعة وبالنزلة، شهيق زفير. حتى نصور الصباح برا. خد صور برا، والله انا مش قادر اقوم. خد صبح على المتابعين، صبح. صباح الخير. ابو احمد صبح ماكل، واحد يكرم لي. افطرت اخرى. ابو ابراهيم حط زيت وزيتون. زيتات الحجة. عن جد تحكي؟ اسم الله عليك، وانتم مش طبيعيين. جوعت قد ما من بالليل، قد ما تعذبت ورحت على الجيب وجيت ورحت على النهر وطلت حبلي. بيشرب الله حاله. صفا. هاي الحبل شايفها؟ كنت مفكر اعلق حالي. لا زلمه، بطل في حل يعني. عقبال ما هاي ولا هو بتعرف اخر شي سحبته من الخيمه، قلت له انت خيا مش لازم تنام، لازم تصحى تقعد تكيف. حرسنا. اخذته ولعت الفحم، ولعت له شويه فحم اول ما فاق، عملت له غلايه حليب. اسمع شو بقول لك، حطيت له زيت وزيتون من تاعت الحجه، سخنت له خبز. ليه؟ كل هذا عشان افوت انام. الا عمل هاي الشغله. طمنت عليه يعني انه اكل وشبع وكل شيء. نعم، إنهم رجال البرية يستمتعون في وقتهم تحت أشعة الشمس. يا للروعة، إنه أبا أحمد هنا يستمتع ويستجم في أحضان الطبيعة. شايف قاعد عندك مع خرير المياه على كيفك. لا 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 لا. صباح الخير يا شباب، هلا كيف حالكم؟ اوعكم تخشوا دخيلكم. أجوا يا جماعة، أجوا. بين. بين. أنا قاعد أصور. اللي بسبق يا جماعة، اللي بسبق. أنا قاعد أصور. هذول متأخرين يا عمي، متأخرين هذول. جيبوا البوليس، صفوا الدورية.
انا سحبي شيل الشنطه الشباب. ابو احمد شو صار معك؟ شماز افندي. على الصفر يابا، على نضيف. ظبطته نشوف. شايفه؟ ظبط. بس بدنا نخلع سيف بنص راسه. هيك. يلا كيف داير ابو الشماز. يا سلام. شايل البعبيع. شوف خيا كيف قشرناهن هذول. البعبيع شايف كيف قشرناهن؟ الله اشي متكتك على الاخر. شغله بتجنن. يا الهي هذا العسل هذا زاكي هذا. هذا مخه هاي بزر مخه. بزر مخه. البعبيع. البعبيع؟ شو البعبيع هاي؟ البعبيع اللي بمخه. هسه يا جماعه فقره ابو الانس، بدنا نعلم على ابو الانس. ابو الانس تهاونا معي كثير صراحه. تهاونت معاه، قرب عشان يوصل الصوت. وانا اللي بتهاون معي بدي اقول له كلمه. شو؟ شافوا بنطلوني سحل فكروني ولد سهل. يا دين النبي الحلاوه دي. يا سلام انا مغضب. خد يا ابو الانس اخرفك هسه ايش بصير بحالتك. لا اله الا الله. وهيك هسه بعشق على ابو اللي جابك. طب زدت راسه في الماي. هي لنعن ابو اللي رفض. هلا على الشجره. لا قاعد بتقشر ابو الانس حد النهر. شوف الجو اللي حواليك شوف. دهينه مشان ايوه هاي جاط الفواكه جاهز بعد ما جهز. والله عليه ثقيل. عايزك تعمله هو الطاوله خي. عليه 3 اساد. هات الطاوله يا خيي، هات الطاوله. هذا صحن الفواكه يا جماعه جاهز قبل الاكل. والله مبين اول مش مبين اخره جاط الفواكه. فيه بطيز، فيه ابو الانس مذبوح مقصوص راسه شماز ومستوت بالنهر. هاي المره زتنا راسه بالنهر. علمنا عليه. ابعدي امشي. اوف هش يا زلمه. وقاحه وخلة ادب واسكدنيا مقشره وخوخ سامع وشمام. شماز. بدنا نمعس هذا قبل ما نمعس ايش؟ باقي نص العبور عشان نجهز المعده. نعم للطحن والمعس. نعم. هون على الطاوله يعني مع شويه شمس. شايف عقبال النهر. نعم. واستمتع في هذا الصحن من الفواكه. الله يرحمه. الله يرحمه. الله. اما بتقعد جمعة هون وانت مش حاسس. جمعة العادي. ولا سهل عادي عليك. ابو حماد اترك حالك شوي هيك مع خرير المياه مع ايش؟ خرير مع خرير المياه مع المي الجارية هيك يسمع صوت. وشو مع الصحن هذا؟ اهم شيء هذا الصحن. يم بتنام لحالك. يا سلام عليك. بلش ينمعس هو اول باول. جابها الصفحة الأولى انا انتهت. بدي اخذ واحد اناناس خيي. انا بدي اخذ واحد اناناس. يلا اوه هون يا حبايب قلبي الشاوية الثاني بعد ما ولعنا الكانون. زي ما حكينا بداية المقطع انه مش رايحين نروح بلا ما نمعس امه لنص العبور. امبارح اكلنا اللي فيه النصيب الحمد لله، وضل عنا هذول المكاشيم شايفين. بدنا نمعسهن. كيف؟ بنعرفش. صحيا وبننزل نسبح شوي. بننزل نسبح، بنركض، بنطلع على الشجرة، بننام، بنفيق. بدنا نمعس هذول اللي ظلوا من باقي نص العبور. اما طعمي يا جماعة اشي فاخر من الاخر. ابو احمد معسهن معس. بلش لسه يا جماعة اخر اللحمات اطيب. والله العظيم اطيب. لانهن قاعدات بالفريزة كانوا حوالين كلهن ثلج، وكل ما اللحمة كانت متجمدة أكثر كل ما كانت أطيب. يا جماعة أول زوم اللي كان على الشواي هذا ما خصوش بالأكل. هذا دايما بيكون بروفا قبل المعس والطحن. معسناه بدون ولا إشي، ولا سلطة ولا أي شيء، ناشف دغري زلط. هون الجماعة برضو بمرقوا بشموا ريحة اللحمة وبتعبوا بدوخوا. ما بيصلوا هناك والله هن مستويين على خير. الله يقويهم.
يا غالي تفضلوا. تعال يا عم تنعزمك على شيء. صحن فواكه اشي والله كبير جاهز. شايف؟ هون لسه بدنا نشوي الشيري والفليفلي يا ابو احمد. ولا غالي. اما هاي الجرجير بتتاكل بدون فرم. والله طلع لونها ما شاء الله. هذا الاخضر هيك الغامق هذا بيحرق. اللي بلدي. زارعهن اللي زارعهن في منه حمامات مش طيب. اللي زارعهن مزارع شاطر مات 200. ابو احمد اخي الله يرضى لي عليك توقعش ولا واحد ها. ولا يهمك. كل سيخ مهم هون. لجاي شباب لجاي تعالوا لجاي. تعال جاي تعال جينا وين رايح لغايتك تعال هون. جيبوا لجاي جيبوا. وقف هون انا البجد وقف لين حضرة الشباب وقف. احنا بتعرف اخوك نور. اخوي نور وقف خليك. هات الصحن وين ثواني هذا طلع من نصيب. اسمعوا هذا كله فواكه بتاكلوا اللي بتاكلوه وبتزتوا للسمك وانتوا اولى ناس. خذوا نصيبكم طلع. تحيه للشباب. مبروك شباب مبروك. على اليوتيوب شوفوا حالكم على اليوتيوب ان شاء الله. هاي يا جماعة الخير استنينا الشباب الاوادم هذول من نصيبهم سبحان الله طلع. هلاك ما لهنش نصيب. يي ابو احمد صليبي عليك يا زلمه. اسمع على شيء. هي It ain't my fault.